انتم جزائريين قلبوا على هذه الفيديو غتلقاوها. قال لكم السي عبد المجيد تبون، قال لكم 99% ديال الشعب الجزائري، فهمتي، ما كيتقنش الكتابه، الكتابة ما كيتقنهاش، ما كيعرفش يكتب، فهمتي، هو ضعيف العقلية ديالو. مزيان تنسحبوا، عتق غير غادي تخسروا، فهمتي، غتخسروا ماتش اخر. دابا خسرتو بثلاثة، عاوتاني لعبتو راه نضربوكم شي ثلاثة غتولي ستة، فهمتي، غتولي تبهديلة. والله ما تنسحبوا أحسن. أنا اللي عجبني داك المدير ديال اتحاد العاصمة، باش عجبني واحد الإنسان قرقب، ضرب أربعة ديال القرقوبيات، فهمتي، خربق في دماغو مسكين، هو كيهضر وما عرفتش كيفاش كيهضر، خربق في دماغو، ضربين ليه البرا ديال القرقوب، باش صيفطوه للمغرب تضربوا ليه البرا، قال لي تلعب. مساكن الجزائري، والله خويا الا خرجوا عليكم دوك المسؤولين ديالكم، وبربي الا خرجوا عليكم، والله الا خرجوا عليكم، والله الدراري غيمرضوكم حياتكم اصاحبي. دابا هاد الفرقة دابا مسكينه ديال اتحاد العاصمة راه خرجوا عليها، هادشي دابا شكون اللي خرج عليها؟ الكابرانات. هادشي اش دخل دابا الكابرانات دابا الكابرانات اش دخلهم في الفرقة؟ دابا الفرقة مسكينه راه خرجوا عليها، يضربوها بالعقوبات وما عرفت شحال ديال الفلوس غادي يخلصوا ديال الخطايا، 50,000 دولار، شنو هي بزاف. الا جينا نديرو 50,000 دولار بسميتو ديالكم، الدينار ديالكم، راه لا اله الا الله. واحد الكرهولي كتب لي هنا تعليق قال لك حرروا مليليه، نتوما حرروا الجماجم البشريين اللي في فرنسا، حرروا جماجم ديال الشهداء ديالكم، حرروهم من فرنسا، تحداكم حرروها، حرروها الى كنتي رجال. الكبرانات غيخرجوا على الجيريان، عمالة ديال فرنسا، شنقريحة على عامل فرنسي، تحداك تقول لي هادشي ما كاينش. ايوا الكرغولي شنقريحة عامل فرنسي، فهمتي؟ واحد كتب لي قال لك اسيدي الكبرانات فخرنا طاطا يحميونا منكم يطبعين، قال لك متبعين مع اسرائيل. تحياتي لاسرائيل، اسرائيل احسن منكم ولاد القحاب، اسرائيل احسن منكم نتوما، نتوما مطبعين تحت الطابله، حنا مطبعين فوق الطابله وانتم مطبعين تحت الطابله. تحداك وتقول لي هادشي ما كاينش. الجزائر مطبعة مع اسرائيل تحت الطابله، وبحث عليها في جوجل وغتشوف الحقيقة. واش نقول لك، الغاز ديال الجزائر كيمشي لاسرائيل، وتحداك تقول لي هادشي ما كاينش. قلب عليه في جوجل وغتلقى الباخرات ديال الغاز اسرائيل كتجي للجزائر وكتدي الغاز وكدير اسرائيل. والله العظيم الا كاين برا شي الغاز الجزائر وبربي الا كاين في اسرائيل. سولوا على هادشي وقلبوا عليه وغتلقاو الحقيقة. نتوما راه داخلين ديك الجزائر ما كتسافروا، حياتكم عايشين في الحبس، عايشين في السبيطار الحماق تما، حياتكم عذاب، والله الا حياتكم عذاب والله. اتحاد العاصمة كانت في الجنة وغترجع لجهنم. كانت دخلت للجنة. وغترجع لجهنم.